السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ يقول: ما هي مدة لم الشمل الزوجة بالسفارة الأمريكية؟ إذن هنا الأخ الكريم نصحح لك السؤال ونصحح لك المفاهيم. بالنسبة لمدة لم شمل الزوجة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، يفرق ما بين الذي هو مثلا الزوج مهاجر بالولايات المتحدة لديه الجرين كارد، أو مثلا الزوج تحصل على الجنسية الأمريكية. إذن هنا بالنسبة في حالة الزوج لديه الجرين كارد ويريد أن يقوم بلم شمل الزوجة إلى الولايات المتحدة، فالمدة قد تصل إلى 2.5 كأقصى حد. أما في حالة مثلا الزوج لديه الجنسية الأمريكية فالمدة قد تصل من 2 وممكن أننا سوف نحسبها بأقل من 2، ممكن أنها تصل المدة إلى 1.5 وفوق بقليل أخي الكريم لكي تتضح لك الصورة. أما في حالة أننا أردنا أن نقوم بلم شمل الزوجة عن طريق فيزا الكاي 1، بالنسبة لهذه التأشيرات تخول للحاصل على الجنسية الأمريكية ممكن أن يقوم بالطبع بلم شمل خطيبته، أو الزوجة التي لديها الجنسية الأمريكية ممكن أن تقوم بلم شمل خطيبها بالولايات المتحدة، وبالطبع إتمام الزواج يتم بالولايات المتحدة، والمدة قد تصل إلى 1.5 كأقصى حد. هذا بالطبع بالنسبة للذين لديهم الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للجرين كارد فقط قانون الهجرة الأمريكي يخول لصاحب البطاقة الخضراء أو الجرين كارد أن يقوم بلم شمل الزوجة، أو الزوجة تقوم بلم شمل زوجها عن طريق فيزا زواج فقط، أي CR1. وبالنسبة للكي 1 لا تخول للذين لديهم الجرين كارد. أتمنى أن يكون الجواب واضح، وفي حالة أنه لديكم استفسار آخر فمرحبا بكم وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت تقول: السلام عليكم أخي الكريم. وعليكم السلام. أود أن أشكرك على مجهوداتك. العفو، أنا متابعة منذ سنوات واستفدت كثيرا. أود أن أستفسر عن لم شمل الإخوة، لماذا هذا التأخير؟ لقد تم دفع ملفي منذ 2007. إذن هنا الأخت الكريمة لدي سؤال لكم. بالنسبة للأخ أو الأخت الذين هم مقدمون لكم بالولايات المتحدة، ممكن أن توضحوا لنا الولاية التي تم فيها التقديم، وضع الأخ أو الأخت المقدمون لكم على لم الشمل. هل يشتغلون؟ هل لديهم مسكن؟ هل لديهم دخل سنوي؟ هل يقومون بأداء ضرائب الحكومة الأمريكية؟ هل إلى غير ذلك من المؤهلات أو الشروط المفروضة على المهاجر إذا أراد أن يقوم بلم شمل إخوته إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ وكذلك لازم أن توضحوا: هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف بنعم أم لا، أم أنكم مثلا قدم لكم الأخ لوحده بدون الاستعانة أو توكيل محامي للسهر على الملف لدى دوائر الهجرة؟ ونقطة كذلك مهمة لازم أن تضعوها في الحسبان بالنسبة للمدة. بالطبع هي مدة طويلة. هنا ننصح ونؤكد لكي تشتغلوا على الإجراء الاستباقي الذي سبق أن وضحناه مرارا ومرارا عبر القناة. في حالة أن المدة قد تجاوزت 14 سنة، هنا ممكن أننا نشتغل على الإجراء الاستباقي، وهو مراسلة National Visa Center لأجل
لمعرفة مكامن الخطأ، لمعرفة لماذا هذا التأخير، لمعرفة أشياء وأشياء ربما هي ما وراء الستار ولازم الاشتغال عليها بضوابط. لأنه عندما نجد بأن المدة قد تجاوزت 14 سنة والملف هو مقدم منذ 2007، هنا بالطبع التأخير هو واضح، التأخير هو واضح ونسطر عليها. إذا ممكن أنكم تجيبوا على النقاط التي سألتكم عليها قبل قليل، بالطبع لكي تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر عن وضع وظروف الأخ أو الأخت بالولايات المتحدة الأمريكية كمهاجر متحصل على الجنسية الأمريكية. هل تتوفر فيه الشروط مكتملة بالطبع؟ هل هناك ربما وثائق قد نجدها قد تعرقل يعني الملف؟ هذا كذلك يشكل التأخير إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم الإجابة عليها، وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل. متمني لكم التوفيق ومرحبا بكم. ننتقل للأخ صبحي. بالنسبة للأخ سبق أنني أجبته على عدة أسئلة. يقول: يا أستاذ جلال، هل تتوقع أن يتم إنهاء المعاملات الخاصة بلم شمل الأخوات والذين أكملوا 14 سنة؟ وما أسباب عدم تحريك النشرة الشهرية الخاصة بالإخوة والأخوات؟ نرجو منك أستاذ جلال توضيح الصورة. بالطبع الأخ صبحي هو مقيم يعني بالولايات المتحدة الأمريكية، ممكن أنه مقدم لأخته أو أخواته على لم الشمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هنا الأخ الكريم صبحي، في حالة أنه وجدنا بأن الملف قد وصل إلى المدة المحددة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ممكن نصبر بعض الشيء، أي بضعة أشهر ما بعد المدة المحددة. ثم هنا لازم علينا أن نشتغل على إجراء استباقي مهم، وهو إرسال استفسار إلى National Visa Center. مفاد الاستفسار هو أننا بالطبع قد الملف هو سارع المفعول لديكم، والإشكال هو أن المدة المحددة لديكم في قانون الهجرة والذي يتعلق بلم شمل الإخوة قد وصل إلى المدة المحددة كأقصى حد 14 سنة، وقد مرت على 14 سنة مثلا بضعة أشهر، مما اضطر أو استدعى منا مراسلتكم لأجل معرفة مكامن الخطأ. لماذا هذا التأخير؟ بالطبع National Visa Center سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، ممكن أن يوضحوا لكم أشياء مهمة بالطبع، وهذا سوف يبين لكم بالطبع مكامن الخطأ أين هي. ونقطة كذلك مهمة الأخ صبحي، ممكن أن توضحوا لنا بالنسبة للولاية التي تم فيها التقديم، وكذلك ممكن أن تقدموا أو توضحوا لنا هل مكلفو محامي للاشتغال على الملف بنعم أم لا. في حالة أن المحامي يشتغل على ملفكم فلازم على المحامي أن يشتغل على هذا الإجراء الاستباقي، والمهم بالطبع يحق لكم هذا، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا في حالة التأخير. أما بالنسبة للإخوة الذين لا زالت المدة لم يصلوا لها بعد، والموضوع بالطبع من طرف قانون الهجرة الأمريكي كأقصى مدة كحد 14 سنة، فهؤلاء لازم الانتظار ريثما بالطبع نصل إلى المدة المحددة. في حالة أن هناك تأخير ولم نصل إلى المبتغى، ممكن مراسلة National Visa Center لأجل بالطبع معرفة ما هو المشكل، وهذا بالطبع سوف ييسر وسوف يجعل من الملف يسير في مسار يعني منظم. وبالطبع National Visa Center عندما ينتهوا ويقوموا بتصفية ومعالجة الملف بشكل نهائي، وبالطبع الملفات التي سوف نجدها يعني مدتها يعني طويلة بالطبع. هناك لم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء فوق من 21 سنة بالجنسية الأمريكية، هذه الملفات تدرس لمدة طويلة. إذن هذا هو الإجراء الذي لازم أن تشتغلوا عليه. لا تنظروا إلى النشرة بالطبع الشهرية الخاصة بالإخوة والأخوات، بل ننظر إلى متى قمنا يعني بتقديم ملفنا لدى دوائر الهجرة، وننظر إلى المدة
التي مرت والتي انتظرتموها، وبالطبع يحق لكم الاشتغال على إجراء استباقي الذي وضحناه لكم. وإن شاء الله ممكن الأخ صبحي في حالة أنه أجبتم عن ما هي الولاية التي أنتم قدمتم فيها، وكذلك هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف، وضعكم وظروفكم الاجتماعية، هل أنت يعني مثلا متزوج، لديك أبناء أم ليس لديك أبناء. المهم لازم أن تتوفر الشروط مكتملة، لأنه في حالة أنه وجدنا وثيقة أو شرط يعني واحد لا يتوفر في المقدم لإخوته على ألم الشمل، ممكن هذا يعرقل مسار الملف، وممكن أنه يطيل يعني دراسة ومعالجة الملف، لأنه سوف نجد مطالبة من طرف يعني دائرة الهجرة بالولايات المتحدة. بالطبع نؤكد على ناشونال فيزا سنتر، لأن هذه الدائرة أي دائرة الهجرة بالطبع اشتغالها وهو تصفية ودراسة الملف بالطبع كوسط بالطبع لكي ننتقل إلى المرحلة الثالثة، وهي إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل إتمام الإجراءات والتحصل على الفيزا. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بكم. أنتقل إلى أخ أو أخت تقول إذا تم الرفض راح يعطوك الجواز بعد المقابلة، ليه بيبعثوه لأرامكس؟ إذا هنا لتصحيح المفاهيم الأخت الكريمة، في حالة يعني القبول أو الرفض، في حالة مثلا شخص لديه المقابلة بالسفارة الأمريكية وبالطبع آتاه يعني القبول، أي أنه قبلت له التأشيرة ومنحت له، لا تمنح له بالسفارة الأمريكية بل تمنح له لدى يعني أرامكس يعتبر وسيط ما بين صاحب الملف والسفارة الأمريكية. وفي حالة الرفض نفس الشيء بالنسبة لجواز السفر، نستلمه سواء مع يعني التأشيرة أو نستلمه في حالة الرفض لدى أرامكس. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وللتأكيد الاشتغال الذي كان تشتغل عليه السفارة الأمريكية سابقا في حالة منح التأشيرة أو رفض التأشيرة سواء بالقبول أو الرفض سابقا في السنوات الفارطة، بالطبع كانت الإجراءات تتم لدى السفارة الأمريكية. في حالة الرفض نستلم جواز السفر بالسفارة الأمريكية، في حالة أنه منحت لنا التأشيرة نستلمها بالسفارة الأمريكية. حاليا بالطبع الاشتغال هو واضح، ووضحنا هذا عبر القناة. أرامكس كوسيط هو الذي نستلم فيه الملف الذي يتعلق بنا، سواء عند الرفض بالسفارة الأمريكية أو عند القبول، أي عندما تمنح لنا التأشيرة. بالطبع أرامكس يقوم بهذه الإجراءات التي تأتي ما بعد مقابلة الشخص المعني بالأمر، سواء بالرفض أو بمنح التأشيرة نتسلم هذا الملف أو جواز سفرنا بالطبع لدى أرامكس. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بكم. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول أستاذ جلال، بالنسبة للم شمل الأخوات هل المتزوج مدته هي نفس مدة الغير المتزوج إلى فوق من 21 سنة؟ وهل الأخت أو الأخ الغير متزوج مدته هي نفس مدة الغير المتزوجة أو غير المتزوج؟ وهل من حق الأخ يرفع قضية لو المدة زادت عن 14 سنة؟ إذا بالنسبة للمدة المحددة للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة سواء متزوج أو غير متزوج، بالطبع قد تصل المدة إلى 14 سنة كأقصى حد، سواء متزوج أو غير متزوج، هذا لا يفرق. أتمنى أن تكون النقطة الأولى يعني واضحة. كذلك بالنسبة النقطة التي تفضلت بها، قلت في حالة أن المدة زادت عن 14 سنة، بالطبع هذا ما بعد التقديم ووصلنا إلى المدة المحددة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم شمل الإخوة. هنا سبق أن وضحنا نعم ممكن الاشتغال على الإجراء الاستباقي ما بعد 14 سنة ببضعة أشهر على إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة للتواصل بالطبع ولمعرفة مكامن الخطأ. بالطبع ناشونال فيزا سنتر عمله وهو الاشتغال على ضبط أوراق يعني الشخص الذي هو معني بتقديم الملف من تاريخ إلى
تاريخ إتمام إجراءات أو إتمام معالجة ودراسة الملف بشكل نهائي. في حالة أن بالطبع قمنا بإرسال استفسار إلى ناشونال فيزا سنتر، سوف ينظر إلى الملف بعين الاعتبار، وبالطبع سوف تأتيكم أو يأتيكم الجواب على الفور لتعرفوا مكامن الخطأ. وفي حالة أنه مثلا أنتم قدمتم الملف بدون محامي والمدة قد زادت على 14 سنة وأنتم مثلا مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، ممكن الاشتغال على إرسال استفسار لوحدكم ليس بالمشكل إذا عرفتم كيفية إرسال الاستفسار إلى ناشونال فيزا سنتر ليس بالمشكل. وهنا في حالة أنكم بالطبع راسلتم ناشونال فيزا سنتر وبالطبع أتتكم الإجابة بدون إقناع وأنتم مقيمون بالولايات المتحدة، ممكن هنا أن تقوموا بتكليف محامي هجرة، وبالطبع سوف تتضح لكم مكامن الخطأ أين هي، وبالطبع سوف تعرفون لماذا المدة زادت عن 14 سنة. وإن شاء الله خير، ممكن الأمور تمر مرور الكرام ليس بالمشكل. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وبالنسبة للأخ أو الأخت الطارحون لسؤالهم، ممكن أنكم توضحوا اسمكم إن شاء الله في البرنامج المقبل لكي أعرف سؤالكم، هل أنت الأخ الصبحي أم ربما أخ أو أخت قاموا بوضع سؤالهم بالقناة. وبالتوفيق ومرحبا بكم. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ معاذ عواد، يقول: هل في أمل ل39,000 وحاجة في آسيا؟ ما هي توقعاتك تحديدا بالسعودية؟ إذا هنا السعودية أخي الكريم بالطبع هي تنتسب إلى قارة آسيا، ورقمكم أنتم كما تفضلتم 39,000 لا زال بعيدا عن الرقم الذي صدر في النشرة الجديدة. بالطبع هنا الأمل لا زال موجود، بالطبع مع الأشهر التي لا زالت نستقبلها إن شاء الله مستقبلا نستبشر فيها خيرا، لأنه لا زالت نشرات سوف تصدر بالطبع من طرف وزارة الخارجية الأمريكية والتي تتعلق بفائزو القرعة الأمريكية لسنة 2024، وكذلك سوف نجد أرقام سوف تتصاعد إن شاء الله مستقبلا. ونتمنى بالطبع هذا الرقم الذي هو رقمك الكاس نمبر أن نصل إليه مستقبلا أو يطلع في النشرات المقبلة في الأشهر المقبلة. إذن الأمل لا زال موجود، وبالطبع لا زالت إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية سارية المفعول إلى أن نصل إلى شهر 9 من سنة 2024. إذن المدة لا زالت أخي الكريم ولا داعي للقلق، ومرحبا بك. ننتقل إلى أخ يقول فيه شخص لم شمل حصل على خطأ في تاريخه في شهادة ميلاد ابنه، حيث الأم كتبت تاريخ الأب بدأت باليوم ثم الشهر، ولكن المتعارف عليه في أمريكا أنهم يبدأوا بالشهر ثم اليوم والتاريخ الصح 2 شهر 10، وهم في شهادة ميلاد الابن كتبوا 10 أي شهر 10 2. هل إن شاء الله المعاملة تمر بالنعم أم لا؟ إن شاء الله ممكن أن تمر المعاملة أو الملف لدى دوائر الهجرة بخير وسلام، ليس هناك من مشكل، ويعتبر هذا ليس بالخطأ الفادح. لا تقلقوا ولا بأس. الأخ الكريم أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، الولاية التي تم فيها التقديم، وهل قمتم بتكليف محامي بنعم أم لا. هذه النقاط لازم توضيحها، وإن شاء الله خير. نتمنى أن الأمور تمر مرور الكرام، ولكن على حسب ما استنتجت بأن الأم هي التي قدمت لوحدها الملف. إذن استبشروا خيرا، ليس هناك من مشكل، وهذا لا يعتبر خطأ فادح، وبالطبع ولن يشكل مشكل في وقوف المعاملة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالتوفيق ومرحبا بكم. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ حمدي عفيفي، يقول: لو سمحت رقمي 55,000 من مصر، هل في أمل؟ ممكن إجابة؟ إذن هنا الأخ الكريم لا زال الأمل موجود بالطبع، لأن هناك أشهر لا زالت أمامنا نستبشر فيها خيرا. وبالطبع الكاس نمبر
سبق أن وضحنا بأنه في تصاعد، سواء بالنسبة للإخوة الذين هم من المغرب والجزائر ومصر. بالطبع هذه البلدان تنتسب إلى قارة إفريقيا، وإن شاء الله خير أخي الكريم، لا داعي للقلق، الأمل لا زال موجود. وسبق أن وضحنا بأنه انتهاء إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024 سوف تنتهي في شهر 9 المقبل بالطبع. وكذلك نقطة مهمة لازم أن نضعها في الحسبان، بأن إجراءات ديفي 24 تنتهي مع نهاية السنة المالية، ولا زالت أشهر سوف نجد فيها أرقام تتعلق بالفائزين ونستبشر فيها خيرا. إذن الأمل لا زال موجود. الأخ الكريم حمدي، أنت من مصر، مرحبا بك وبالتوفيق. انتقل إلى الأخت أو الأخ نجود سنان، يقول أو تقول: هل يمكن استرجاع معاملة من سنة 2016؟ إذن هنا لازم أن توضحوا لنا نوع المعاملة التي أنتم قدمتم عليها، وهل أنتم قدمتم عن طريق محامي؟ بالطبع، لأن معاملة تقديم عن الهجرة بالولايات المتحدة سوف نجدها تختلف. هناك لم شمل أنواعه مختلفة بالطبع، لم شمل الإخوة، لم شمل الأبناء، لم شمل الأزواج، لم شمل الآباء. إذن هذه الأشياء لازم توضيحها. في حالة أنكم وضحتوا هذه النقطة التي طرحناها عليكم كسؤال، ممكن أنني سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق. انتقل إلى سؤال من طرف الأخ نيمار، يقول: السلام عليكم، أنا زوجتي أقل من 18 سنة وأنا 20 سنة، هل تقدر تقدم لي معاملة أو لازم لمن تدخل 18 سنة؟ إذن هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح، سبق أن وضحنا بأنه إذا أرادت يعني الزوجة التي هي بالولايات المتحدة بالقيام على تقديم سواء على تأشيرة سائر 1 أو تأشيرة الخطيب، فلازم أن نجد عمرها يفوق 18 سنة أخي الكريم. بالطبع سوف نجدها قد دخلت في 18 سنة وزادت يعني بأشهر. هنا إن شاء الله خير، ممكن أنها تقدم لخطيبها أو لزوجها للم شمله إلى الولايات المتحدة. أما في حالة أن الزوجة عمرها أقل من 18 سنة، فقانون الهجرة الأمريكي لا يخول لها هذا وتعتبر قاصرا. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال من طرف آخر، يقول: عندي معاملة تجاوزت 15 سنة ولا جديد، هذا النوع من المعاملات ما فيها أي تسريع. إذن هنا الأخ الكريم، بالطبع أنت كما تفضلت قلت بأن معاملة مقدمة لك بالولايات المتحدة تجاوزت المدة، أي تجاوزت 15 سنة ولا جديد. بالطبع هنا لازم أن توضحوا لنا نوع المعاملة المقدمة لكم، هل هي معاملة لم شمل الأبناء فوق 21 سنة يعني متزوجين، أم معاملات لم شمل الإخوة؟ لكي تتضح لي الصورة أكثر وأكثر، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل أخي الكريم. وبالطبع في حالة أنكم وضحتم هذه النقاط التي سألتك عليها سوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر. ولدي سؤال لكم: هل أنتم مكلفون يعني محامي للاشتغال على الملف أو المعاملة المقدمة لكم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة؟ بنعم أم لا؟ وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك بالتوفيق. أنتقل إلى الأخ علي، يقول: أخي اشرح عن أقل جامعة للدراسة بالولايات المتحدة الأمريكية وأقل نسبة تكاليف نحتاجها، لأن الفلوس ما تكفي. إذن الأخ علي، إن شاء الله خير، أعدك بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج بالطبع سوف أجيب فيه على النقاط التي لديك فيها طرح لسؤالك، لأن هناك إخوة استقبلت أسئلتهم لديهم أسئلة عن الجامعات بالولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع هناك أسئلة تطرح ويؤكد فيها عن الجامعات التي سوف نجد التكاليف ممكن أنها أقل من جامعات أخرى سوف نجد يعني إذا أردنا الدراسة فيها فتتطلب منا تكاليف باهظة. وإن شاء الله أخي الكريم سوف
أقوم يعني بتنزيل برنامج عما قريب، وأتمنى أن تكون في الموعد، لأنه إذا أردت أن أجيبك فلازم وقت طويل أخي الكريم بالطبع، لأن هناك العديد من الجامعات بأسمائها بولايات مسمات، وإن شاء الله سوف أتطرق لهذا البرنامج في مناسبة قادمة، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت ميغا بشر، تقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخت بالطبع قامت يعني بإفشاء السلام، ولكن لديها سؤال عن ولاية أركانساس. إن شاء الله خير الأخت ميغا. إذا لديك سؤال عن ولاية أركانساس فمرحبا بك، إن شاء الله ممكن أن تقومي بوضع سؤالك عبر القناة وسوف أهتم به وأجيبك في البرنامج المقبل، وبالتوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت تقول أنا ولدي عنده دبلوم ويريد الهجرة إلى أمريكا، هل ضروري يقوم يعني بإرفاق هذا الدبلوم معه إلى الولايات المتحدة؟ هنا لازم أن توضحوا لنا، هل أنت حاليا بالولايات المتحدة؟ هل قدمت للولد على الشمل أم ماذا؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. في حالة أن الولد لديه شهادة يعني عليا، فهنا ممكن أن يقوم يعني بالترجمة، أي ترجمتها إلى الإنجليزية بالطبع، ولازم إرفاقها معه إلى الولايات المتحدة، لأنه سوف يحتاجها بالطبع وسوف تسلك به يعني الطريق السوي بالطبع لأجل بحث عن عمل إلى غير ذلك، ليس هناك من مشكل. أتمنى أن يكون الجواب واضح ومرحبا بكم. ننتقل إلى أخ يقول بالنسبة لأنفاسي كم هي المدة للم شمل الزوجة؟ إذا هنا الأخ الكريم لازم أن توضحوا لنا تاريخ التقديم، متى قمتم بتقديم يعني معاملة لم شمل الزوجة إلى الولايات المتحدة، اسم الولاية التي تم فيها التقديم، هل أنتم مكلفو محامي للاشتغال على الملف؟ وممكن أنني سوف أجيبك أخي الكريم، لأنه بدون معرفة تاريخ التقديم لا يمكنني أن أوضح لك المدة التي ممكن أن يستغرقها الملف لدى National Visa Center أي أمباسي كتقريب فقط أخي الكريم، لأن الملفات تختلف من يعني شخص إلى شخص آخر أخي الكريم. ممكن أننا سوف نجد ملف يعني كامل مكتمل، وممكن أننا سوف نجد ملف بالطبع ليس مكتمل، وبالطبع سوف يأخذ وقتا أطول من المدة المحددة كدراسة ومعالجة لدى ناشونال فيزا سنتر أنفاسي. وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى بعض التعاليق المحترمة من طرف الأخ محمد أيت بوفقير، يقول تطرقت إلى موضوع رائع، جزاك الله خيرا أخي وحفظك الله ورعاك، ونتمنى أن يحقق رجاءنا جميعا يا رب. تشكر الأخ محمد أيت بوفقير على التعليق المحترم. وأنتقل للأخ حبيب، هو من المتابعين القدماء للقناة، مرحبا بك من جديد. يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا أستاذ جلال، حفظك الله، شكرا على مجهوداتك الرائعة. العفو أخي الكريم، وأتمنى أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا بأنني سوف أجيبكم عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة. وبالطبع أنا لا أستثني منكم أحدا، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.